السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي التعليميه الخاصه بماده الفيزياء والكيمياء، فيزيك شيمي، للسنه الاولى من التعليم الثانوي الاعدادي، في كتاب المفيد. بالنسبه للصفحه 16 عندنا خلاصه ديال الدرس الاول، لو شابيتر 1 لو الماء. غنحاولوا نقراو هاد الخلاصه ونشرحوها ونفهموها. La surface de la Terre recouverte par l'eau représente 71% de sa surface totale. C'est-à-dire كاملين كنعرفوا ان الارض فيها اليابسه أو البر وفيها البحر. اذا الا كانت المساحه ديال الارض تتمثلنا 100%، فان المساحه المغطاه بالماء من الارض كتمثل 71%. نقدروا نمثلوها بواحد الميديان هكذا. 71% كيمثل ماء او، و 29% متبقيات من 100%، 29% كيمثل لنا بر او يابسه. هاد الماء كينقسم بدوره الى ماء صالي وماء الى او صالي، ماء مالح، و او دوس، ماء حلو. النسبه اللي كيمثلنا لو صالي هي 97.2%، 97.2%. والنسبة اللي كيمثلها لنا لو دوس 2.8%، 2.8%. كملوا القراءة. L'eau est présente partout sur la terre، يعني الماء كاين تقريبا في كل مكان في الأرض. نقدروا نلقاوه dans les mers et les océans sous forme salée، يعني كاين في البحار والمحيطات، والماء ديال البحار والمحيطات كيكون ماء مالح. كيكون كذلك sur terre، تيكون على الأرض على شكل لاك، فلوف، ريفيير، غلاسيي، يعني نقدروا نلقاو على شكل لاك بحيرة، فلوف واد، ريفيير نهر، غلاسيي يقدر يكون على شكل ثلج. ممكن نلقاو كذلك سو تير، يعني تحت الارض، لاك سوتيران، ناب فرياتيك، يعني نقدروا نلقاوه بحال كنقولوا المياه الباطنيه او تحت الارض. ممكن نلقاو كذلك الماء دون لاتموسفير، يعني في الجو. كيفاش كنلقاوه في الجو؟ على شكل سو فورم دو فابور دو، يعني كنلقاو على شكل بخار الماء اللي كيكون في بخار الماء. تيكون بالنسبه مثلا البحر، فاش كتكون الحراره مرتفعه الماء ديال البحر كيتبخر. يمكن نلقاو كذلك على شكل نواج، سحابات، او على شكل بريسيبيتاسيون، ستادير ترسبات، تساقطات، يعني على شكل امطار، ثلوج. ايضا نجد الماء دون لي زيتر فيفون، يعني الكائنات الحيه كالانسان، الحيوان، نباتات، اي كائن حي فهو كيتكون من واحد النسبه من الماء. سيكل دولو، يعني دورة الماء. الماء كنلقاوه على شكل 3 حالات. كنلقاوه على شكل او ليكيد، يعني ماء سائل، حالة سائلة، سائل. كنلقاوه كذلك على شكل فابور دو، يعني على شكل بخار. عندما نسمع بخار يعني غاز.
غاز. كنلقاو كذلك في الحالة صلبة solide صلبة. إذا الماء كيدير هاد الدورة، يقدر يكون سائل يعني ليكيد ويتحول لنا الفابور ضو بخار، يقدر يكون بخار ويتحول لنا لسائل، يقدر يكون سائل ويتحول لنا لصلب الى اخره. هذه كتسمى دورة الماء، ولا كتسمى كذلك شونجمون ديتا، يعني تغير الحالة بالنسبة للماء، الحالة الفيزيائية للماء، يعني واش هو سائل او لا غاز او لا صلب. L'eau participe à un cycle au cours duquel il y a des changements d'état entre les différents réservoirs. يعني أن الماء في الطبيعة، هذاك الماء اللي هضرنا عليه في الأول أنه يمكن أنه يتواجد سواء في البحار أو لا في السحاب أو لا في الثلج أو لا، فهو كيشارك يعني كيخضع لواحد الدورة ديال شونجمون ديتا، تغير الحالة الفيزيائية. Sous l'action du soleil يعني تحت تأثير الشمس، une partie de l'eau des océans, des rivières et de la surface du sol se transforme en vapeur d'eau. يعني ممكن أن تحت تأثير الشمس كما قلنا بعض واحد الكمية من الماء ديال البحار ولا الريفيير، يعني أي ماء معرض للشمس فهو ممكن يتحول لفابور دو. هاد الفابور دو تيكون انفيزيبل يعني تيكون غير مرئي، كي باس دون لاتموسفير، كيمشي للجو، كيتحول للجو. هاد العمليه هادي تتسمى سي ليفابوراسيون. دونك ليفابوراسيون هي فاش كيكون عندنا ليفابوراسيون بالعربيه نقدروا نترجموها هي تبخر. مثلا فاش يكون عندنا الماء سائل وتحت تاثير الشمس كيتحول للبخار، كتسمى هاد العمليه ليفابوراسيون تبخر. كذلك فاش كنشدو واحد الاناء كنعمروه بالماء وكنديروه فوق نار، مثلا فاش كنبغيو نعمرو اتاي ولا شي حاجه كيبان لينا هذاك الماء تيولي تيغلي حتى كيطلع منه واحد البخار، هذيك العمليه كتسمى ليفابوراسيون ولا تبخر. En altitude où il fait plus froid, la vapeur d'eau se transforme en minuscules gouttes d'eau en suspension qui constituent des nuages, c'est la condensation. يعني عالي في الارتفاع، في الارتفاعات هذاك لا فابور دو ممكن انه يتحول لقطيرات من الماء. هاد القطيرات من الماء هي اللي كتكون لنا السحاب. هاد العمليه تتسمى سي لا كوندونساسيون. لا كوندونساسيون ممكن نترجموها بالعربيه هي التكاتف، يعني كيكون عندنا بخار ديال الماء وكيتحول لسائل، يعني الماء في هذه الحاله تحول من البخار لسائل، سي لا كوندونساسيون يعني تبخر. كذلك قلنا فاش مثلا كنبغيو نعمرو اتاي كنديروا الماء كيغلي كيطلع منه داك البخار، هذاك البخار الا درنا فوق يدينا كيبان لنا ان يدينا تيوليو فيها قطرات من الماء. اذا في هذه الحاله الماء تحول من الحاله لو غاز، من الحاله الغازيه الى الحالة السائلة liquide, c'est la condensation. Dans certaines conditions, l'eau peut ensuite retomber sur terre sous forme de précipitation. يعني في واحد الشروط معينة هاد لو هذا ممكن انه اللي تكاتف، اللي انه تتحول من ليطا ليكيد الفابور دو، يعني تحول في الاول من سائل البخار كاين في الاتموسفير يعني في الجو، ممكن انه يعاود يرجع يطيح في لا تير سور لا تير على الارض سو فورم دو بريسيبيتاسيون. يعني ممكن هاد البريسيبيتاسيون تكون على شكل امطار لا بلوي، ولا تقدر تكون على شكل ثلوج الا كانت لا طومبيراتور هابطه بزاف كيتهبط على شكل ثلوج. En haute altitude, les nuages de pluie peuvent se transformer en nuages de neige ou de glace. يعني في الارتفاعات
هذاك لا بلوي يعني هذاك هنا عندنا الانتقال من الحاله السائله الى الحاله الصلبه، يعني الماء كيولي كلاص. هاد العمليه كتسمى لا سوليديفيكاسيون او لا تجمد. ليطا فيزيك دو لو يعني الحاله الفيزيائيه للماء. سور تير على الارض لو اكزيست سو 3 زيتا فيزيك، يعني اللي تعقلوا عليه هو ان لو سور تير يوجد على شكل 3 حالات فيزيائيه. ممكن نلقاوه الحاله الاولى انه سوليد يعني صلب، مثلا غلاس يعني الثلج، نيج غلاس يعني مثلجات، ثلج، نيج تبروري، غيل جليد اكسترا. او لا يكون على شكل ليطا ليكيد يعني حاله سائله. حاله سائله هي فاش كنلقاو الماء كاين في لي لاك، لي ريفيير، لي زوسيون، لا بلوي، برويار، نواج، تيكون على شكل حاله سائله. او لا الحاله الثالثه هي غازو يعني حاله غازيه، تيكون هنا في هذه الحاله تيكون لو على شكل فابور دو انفيزيبل دون لاتموسفير، يعني تيكون على شكل بخار الماء، تيكون غير مرئي في الجو. تيست دو ريكونيسونس دو لو يعني كيفاش نعرفوا ان تيست اللي ممكن نعرفوا ان الماء كاين. Le test de reconnaissance de l'eau est réalisé avec le sulfate de cuivre anhydride. Le sulfate de cuivre هي واحد المادة كيميائية توجد في المختبر. نقدر إلى سمحت لي الظروف نحقق لكم أو ندير هاد التجربة وغتشوفوا. التجربة فاش كدار قدام التلميذ كيعقل عليها، ماشي بحال النظري. التجربه فاش كدار الانسان ما يقدرش انه ينساها، كدوز سنين كيبقى عاقل على ديك التجربه. اذا كنوعدكم ان هاد التجربه ان شاء الله اذا سمحت لي الظروف غادي نغياليزيها ان شاء الله في المختبر. قلنا لو سولفات دو كويفر انيدريد هي واحد الماده كيميائيه توجد في المختبر على شكل بودر، يعني تتكون بودره واللون ديالها تيكون بيض تتكون بيضاء. لا فورمول شيميك ديالها هي CuSO4 انيدريد يعني ما فيها حتى جزيئه ديال الماء، يعني انيدريد ما فيهاش H2O، حيت كيلقاو شي مرات ان هاد الماده هذه فيها H2O. هذه تتسمى سولفات دو كويفر مميهه، ولا ما كانش H2O كتسمى سولفات دو كويفر غير مميهه يعني ديزيدغاتي. اللون ديال هاد الماده هو لون ابيض، يعني على شكل بودر مسحوق ابيض. اون فوا كنزيدو عليه الماء، يعني هاد الماده الا زدنا عليها الماء اللون ديالها كيولي بلو. سولفات دو كويفر انيدريد كبريتات النحاس اللامائي كنستعملوه في الكشف عن الماء في اي حاجه. مثلا بغينا نعرفوا واش فيها من المكونات ديالها واش كاين الماء ولا لا، كنستعملوا هاد سولفات دو كويفر انيدريد. يكفي اننا ناخذوا هاد سولفات دو كويفر انيدريد ونضيفوها للشيء اللي بغينا نعرفوا واش فيه الماء ولا لا، مثلا الى تفاحه ولا الى ليمونه ولا اي ماده نريد ان نعرف ان بغينا نعرفوا ان من المكونات ديالها الماء. كنضيفوا هاد كبريتات النحاس اللامائي اللي هو ابيض. الى تحول اللون ديال كبريتات النحاس اللامائي الى اللون الازرق يعني ان هاد الماده تحتوي على الماء. اذا بقي لونها ابيض لم يتحول الى اللون الازرق فهاد الماده لا تحتوي على الماء. domaine d'utilisation de l'eau مجالات استعمال الماء. on utilise l'eau pour boire، يعني كاين بزاف ديال الاستعمالات ديال الماء. راه وجعلنا قال الله سبحانه وتعالى وجعلنا من الماء كل شيء حي، يعني الا ما كانش الماء الحياه غادي تتوقف بطبيعه الحال، بالاضافه الى حوايج اخرين كالهواء شحال من حاجه. on utilise l'eau pour boire، يعني اول حاجه كنستعملوا فيها لو انه كنستعملوا للشرب، faire la vaisselle كنستعملوا لغسل الاواني،
pour prendre une douche كنستعملوه اننا ناخدو دوش، يعني اننا الاستحمام. غانسي لي طواليت كنستعملوه لتنظيف اي حاجه في البيت. كويزيني كنستعملوه في الطبخ. et pour beaucoup d'autres choses encore كنستعملوه في استعمالات متعدده. mais l'eau n'est pas seulement utilisée à des fins domestiques، يعني اننا ما كنستعملوش الماء غير في الدار، يعني غير اننا كنغسلوا به المواعن وكنشربوه وكننظفوا به، لا، كيتستعمل ايضا on l'utilise aussi dans l'industrie et l'agriculture، يعني كنستعملوا ايضا في الصناعه وفي الزراعه.